بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نخدموا واحد التمرين في الميكرو ايكونوميك. عندنا واحد التمرين ديال اناليز ديكو. قلنا واحد التمرين عندنا سوا لا فونكسيون دو كو توتال سويفون كو توتال ايكال كو اس 2 ناقص 5 كو زائد 100. قال لك في السؤال الاول ديتيرميني لو كو مارجينال اي لو كو مويان اي لو كو فيكس اي لو كو فاريابل اي كو فيكس مويان. اي السؤال الثاني قال لك حدد ديتيرميني لا فونكسيون دو لوفر. بسم الله غادي نخدمو هذا التمرين. ريبونس اول حاجه عندنا غادي نحددو واحد. غادي نحسبو لو كو مارجينال. شنو قلنا لو كو مارجينال شحال كيساوي؟ هي سي لا ديريفي دو كو توتال، يعني ديريفي دو كو توتال بارابور ا كو كونتيتي. يعني يعني لو كو مارجينال شحال كتساوي؟ عندنا الكو توتال كتساوي اس 2 ناقص 5 كو زائد 100. يعني كو مارجينال شحال كيساوي؟ غادي نديريفو هاد الكو توتال، يعني كي أس 2 ناقص 5 كي زائد 100 بريم اون فونكسيون كو. يعني غادي نديريفو هاد الكو توتال هذا غادي يخرج لنا هنا 2 كو، هنا ناقص 5 كو، هنا 100 سي كونستون يعني زيرو. يعني هذا هو الكو مارجينال. بالنسبة لكو مويان شحال كيساوي كو مويان؟ هي لا كو توتال كنقسمو على لا كونتيتي، يعني على كو. كوينتيكال كتساوي لنا هي الكو توتال هي كو أس 2 ناقص 5 كو زائد 100 مقسوم على كو. يعني كناخدو كل هاد الكو توتال كنقسموه على كو، كان مثلا هاد الرقم على كو على كو كلشي على كو. يعني شحال كتساوي؟ يعني غادي هنا غادي تبقى لنا شحال؟ غادي تبقى لنا كو أس 2 على كو غادي تبقى لنا كو زائد 5 غادي يمشي واحد كو غادي تبقى لنا 5 زائد 100 على كو. اي لو كو فاريابل كاي كيساوي كو فاريابل، يعني كو فاريابل هي البارتي اللي هي كتكون اون فونكسيون كو. هنا كتكون اون فونكسيون كو، يعني كو فاريابل هنا شحال؟ هي كو أس 2 ناقص 5 كو. وعندنا تاني هنا لو كو فيكس. كتشوف هنا كتمشي للكو توتال كتشوف واش كاين شي رقم ما مضروبش في حتى شي متغير، بحال 100 هنا راه شي كو فيكس. هنا كاين متغير، يعني الكو فيكس هو 100. كو فيكس كتساوي لنا 100. عندنا تاني لو كو فيكس. لو كو فيكس مويان. لا صافي عرفنا راه حسبنا لو كو فيكس مويان. شنو بقى دابا؟ صافي نمشيو لجوج. قال لك ديتيرميني لا فونكسيون دو لوفر. باش نحدد لا فونكسيون دو لوفر، اي اونتربريز خاصها تحترم هاد ليغاليتي بري ايكال كو مارجينال. هذا جانا في لو بروميير اوردر دو ماكسيميزاسيون دو بروفي، يعني هذا البري كتساوي كو مارجينال جانا في لو بروميير اوردر ماكسيميزاسيون دو بروفي بالنسبه لسي بي بي. يعني سيتادير كو غادي نمشيو لهنا، يعني البري كيساوي شنو هو الكو مارجينال؟ هي كو توتال بريم. يعني غادي نمشيو هنا كو توتال، يعني البري كتساوي لنا شحال؟ كو توتال شحال؟ كو اس 2 ناقص 5 كو زائد 100. يعني كو توتال بريم يعني بي كتساوي لنا جوج كو ناقص 5 كو، ولا هو حسبناه هي هنا. يعني بي كتساوي جوج كو، يعني لا فونكسيون دافر غادي نخرجو الكونتيتي اون فونكسيون بري. لا البري كونتيتي اون فونكسيون بري وي. يعني يعني بي زائد 5 كو كتساوي لنا جوج كو. يا سيدي بي هنا عفوا راه كاين واحد غير نرجع نقني سكون. بي كتساوي جوج كو ناقص 5، يعني ان بي كتساوي لنا بي زائد 5
كتساوي لنا جوج كو، يعني ان كو كتساوي لنا شحال؟ بي زائد 5 على جوج. هذه هي لا فونكسيون دو لوبر. التوفيق.